إذا هل فهمتم الآن لماذا يحسدون أهل اليمن؟ ولماذا تدمر اليمن وتمزق ويثيرون الفتنة بين أبنائها وتعرض لأنواع النكال وتجتمع عليها أكبر الدول؟ لأن المهدي موطنه اليمن وجيوشه وأنصاره هم أهل اليمن، وإن كان هناك أيضا أنصار غيرهم، لكن الأغلب من أهل اليمن يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون، ويأبى الله إلا أن يكون التقدم لأهل اليمن في أول الإسلام وآخر الإسلام. كان هذا الأمر في حمير فانتزعه الله فجعله في قريش ثم يعود إليهم، أي إلى حمير. يأبى الله إلا أن يحقق قوله ويخوب أقوالهم ويكذب فالهم، وحل ما عقدوا وأبطل ما قالوا وتبر ما حشدوا، فاندحروا وانجحروا ما هم إلا فارة في جحر ضب خربي، أشرقت رغم أنوفهم شمس ربي. فنحن أهل اليمن والإيمان والحكمة والإسلام لن يأخذ أعداؤنا منا إلا كما يأخذ السيل من الصخرة الصماء.